السلام عليكم حبايب ديالي، كنتمنى تكونوا بخير على خير ان شاء الله. وعشكم مبروكه. كنتمنى رمضان يدخل عليكم بالصحة والهنا ومغفرة الذنوب ان شاء الله وبكل ما كتمناو. كنعتذر بزاف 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 على الغياب ديالي، ماشي لخاطري. اخر فيديو قلت غادي نرجع بقوة، ولكن جات شي ظروف، شوية ديال العيا والمرض، شوية ردوني فما قدرتش. كنت جاتني الحباله الوحم، فجاني قصح واحد شوية وما قدرت نحط حتى فيديو. المهم كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. بالنسبة للفيديو ديال اليوم ان شاء الله غيكون عبارة عن السيجار، توجيدات ديال رمضان. كنت مشيت عند ماما على اساس باش نوجدو انا وياها وداك الشيء، ولقيتها بدات في شي مملحات وداك الشيء، وغنحاول ما امكن داك الشيء اللي صورته نعطيه لكم في هاد الفيديوهات. بالنسبة للفيديو ديال اليوم كنخدموا بالورقة ديال الفيلو كيف ما كتشوفوا، راها موجودة في مرجان، موجودة في بيم، اسواق السلام، كارفور، يعني فين ما مشيتو كاينه الفيلو، يعني الورقة ديال البقلاوه اللي كيسميوها. هادي شوية sensible، يعني نعطيكم غير الفرق ما بينها وبين الورقة ديال البسطيله. شوية sensible دغيا كتقطع، يعني une fois الجبده خرجتيها على الميكا خصك تخدم بها، une fois زيدتيها خصك تخدم بها. الا كنتي تاخذ منها واحد ال quantité بحال اللي عملنا حنايا دابا، خدينا quantité وحيدنا quantité، كتلويه في الميكا مزيان كيف ما كتشوفوا على داك الشكل، ومن بعد كنعوضوا الورقة اللي غادي ناخذ. بالنسبة للعبار ديال هاد السيجار ديالنا، غادي خديت الورقة على جوج قطعتها كيف ما كتشوفوا هنايا. كنحاول ناخذ نفس العبار لكل ورقة، يعني عينك ميزانك، ولا بغيتي خفتي تجيب وحده صغيرة وحده طويلة عمل مسطرة مثلا. المهم على كل واحد، انا هنايا عيني ميزاني، يعني كنقسم كيف ما كتشوفوا بحال هاد الطريقة وحنايا ماشيين. البنات قبل ما نكملوا الفيديو كنتمنى انكم تشجعوني بال abonner والاعجاب وتفعيل زر الجرس باش اي فيديو ان شاء الله نزلته يوصل لكم، ونحاول ما امكن انني نكون active واحد شوية في هذا رمضان، يعني بدا كيخفف عليا شوية المرض، فنحاول ان شاء الله نكون خفيفة ونحاول نحط لكم فيديوهات. رانا مصوره غير ما كنقدرش نمونطي. صافي. بالنسبة لهكذا كيف ما شفتونا قطعناهم طولي ومن بعد قسمناهم على جوج. صافي une fois هكذاك كنلوهم في ميكا وكنبداو نجبدو شوية بشوية اللي غادي نخدمو به كيف ما كتشوفوا. هنايا ماما راه فرقاتهم على الطابله، كل وحده اللي غتخدم بها كتزيتها مزيان. عندنا هنايا morceau ديال الجبن، داك فرماج اللي كيجي مربع ديال ساندويتش، كنقسموه على جوج. وبالنسبة la sauce ديال الكفتة انا جيت لقيتها وجداتها. المهم نحاول بعجاله نقول لكم شنو فيها. فيها البصله مشلضه، شوية ديال الربيع والثومه والكفته. المهم حتى كتشحروا مزيان، تعمل لقامه مليحة، بزار، كمون، شوية ديال التحميره وشوية ديال السكنجبير وصافي. كتبدا تقليهم حتى كي صافي يكونوا دبلو وطابو مزيان. ديك الساعة كنزيدوهم واحد شوية ديال الهريسه على حسب الذوق، والزيتون، زيتون مقطع دواور صغيور صافي. وكتخلط تخليهم يبردوا، وهي باش كنعمرو. وكل واحد bien sûr على حسب le goût ديالو باش ما بغيتي تعمرهم. لكن هاد الطريقة هادو كيجيو فنين، حتى بالفيلو كيجيو مزيونين، وحتى بالورقة ديال البسطيله كيجيو مزيونين. غير هنايا حنا قلت لها زعما ما كرهتش يكونوا بالفيلو، كيجيو مقرمشين اكثر ورطب واحد شوية، كيجيو مزيونين صافي. كما كتشوفوا الطريقة اللي خدمنا بها راها ساهله. بالنسبة للفيلو الورقة ديال البسطيله راه كنقسموها على 4 وكنخدموا بحال المثلث هكذا، كيجيو عاوتاني الشكل ديالهم مزيون. هي تعاود واحدة اخرى، هي ضروري اننا كنزيتوها باش كتجي مقرمشه حتى من الداخل على هذا الشكل هذا. كما شفتوا هي دابا كتحيد الفرماج، يعني واخا هكذا حنا خدينا النص، ها هو الفرماج كنقسموه على جوج. يعني ماما حاولت ما امكن انها توريكم les détails كاملين. كناخذوا la sauce ديال الكفتة، ما كنعمروش بزاف باش ما تخرجناش الحشو، وفي نفس الوقت ما نقلوش عاوتاني باش ما تجي تعطط تبان العطه بعدا معوضه. انايا هاد الطريقة كنجمعوهم من الجناب باش ما تخرجناش التعميره ما على برا، وكنبقى ندور كيف ما كتشوفوا، وغنبقاو ماشيين هكذا. تنحاولوا ما امكن اننا نساليو كلشي. ايه كيف ما كتشوفوا غتبقى ماشي على هاد الطريقة تنسالي كلشي. ها هي هنايا من بعد ما حيدت واحد ال quantité بغيت نصور باش يبان لكم انهم كيجيو تقريبا قد قد، كيجيو معوضين. هادو حنايا كنديروهم بال chapelure، يعني اللي بغى مثلا يطيبوهم بحال هيدا يدخلهم من الفران بلا ما تعمل لهم لا بيضات لا chapelure، كيجيو فنين غير في الفران او الا بغيتي تقليهم، يعني كل واحد. حنا كنعملوا لهم الطريقة هذه رمضان، كنعملوا واحد ال quantité كبيرة وكنعملوا فيهم البيض وال chapelure. راه غنوريكم الطريقة بالضبط. شوف هكذا كندوزوا البيض وال chapelure وكنعملوهم على لاطه مفرشه بالبلاستيك. دابا نقول لكم علاش كنعملوا لاطه او لا صينية، ايا كان بلاطو ولا الصينية، وكنعملوه في البلاستيك. وهنايا من الاحسن ان اليد اللي غتخدم بها البيض ما تخدمش بها ال chapelure باش ما كتهزلكش ال chapelure بزاف وما كتمرش الدنيا. كيف ما كتشوفوا هكذا راه ماما دابا هنايا كانت بوحديتها، انا كنت كنصور وهي يده وحده خدمت بجوج، ولكن شوية راه غتجي اختي تعاودنا. هيا هكذا باش كتبقى اليد ناشفة، وحتى ال chapelure كيبقى ناشف، يعني ما كيتعمرش بالبيضات وتخدم به المدة اطول. كيف ما كتشوفوا حنا كنفرشوهم هنايا بالبلاستيكه باش كنحطوا الطبقة مثلا الاولى. une fois كنسالي الطبقة الاولى كنعملوا التفريشه ديال البلاستيكه اخرى ونديروا عاوتاني طبقه اخرى، وحنا غاديين يعني بلاطو. وهادو ما كنطيبوهمش ديك الساعة، كنعملوهم في congélateur حتى كيشبروا راسهم مزيان ونجمعوهم ديك الساعة في بواطه ولا في بلاستيكه مجموعين، وكتبدا تجبد quantité شوية بشوية تقلي فيهم، وكيبقاو بحال يلا صوبتيهم. كيف ما كتشوفوا دابا كيجيو فنين رائعين. كنتمنى انكم تجربوهم وتردوا عليا الخبر في les commentaires كيف جاوكم، وكنتمنى لكم رمضان مبارك مرة اخرى ان شاء الله، ويدخل عليكم بالصحة والهنا. وما تنساوش انكم تشجعوني بال abonner والاعجاب وتفعيل زر الجرس باش يوصلكم اي فيديو حطيت ان شاء الله، وبارطاجيوه بقدر ما امكن ان باش الناس اخرين يستافدوا ويشوفوا les recettes خفافين. هذا المالح كما قلت لكم راه كيجي خفيف رائع وساهل دغيا كيتعدل ساهل، يعني انا كنحاول ما امكن نجيب لكم حاجات اللي هما بساط. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر.